السلام عليكم سيدي مصطفى سيدي الكرام بإذن الله غادي نشوفوا لا برودكسيون 1 page 35 voilà page 35 عندنا هنا une application de calcul de la consommation en électricité l'interface نتاع هاد l'application غادي نتعطلوا فيها واحد شويه باش نشوفوا les différentes manières اللي نقدروا نقادوا بها هاد l'organisation d'accord donc فوالا باذن الله بسم الله دونك كنا شفنا بلا هاد لو نون اللي تيتافيشا هنا سي لو نون تاع السكرين دونك غنزل لا بروبريتي سكرين غادي ندير calcul de la consommation calcul de la consommation en électricité فوالا هذه دابا واضحه مزيان الوغ هنا شفنا بان عندنا لي زارونجمون دونك هذا هو ليكزومبل الاول اللي غادي ندير من بعد غندوز لواحد ليكزومبل اخر دونك باش ندير هذا قدام هذا خصني ندير ان ارونجمون هوريزونتال غناخد ارونجمون هوريزونتال لا لارجور ديالو غنديرها رومبليغ بارون من بعد غادي ناجوتي فيه لي زيليمون دو لانترفاس كاين ان لابيل وكاين اون زون دو تكست مزيان ابخي سا غادي خصني نزيد ارونجمون اخر اللي فيه نفس العمليه دونك رومبليغ بارون interface, label, zone de texte. Après ça, elle dit un troisième, donc arrangement, remplir parent sur largeur, post menu, label, zone de texte. Voilà, le charger, zone de texte. مزيان هذه عملية صحيحة. إلا لاحظنا هنايا ما بين تابي لو نوفيل اندكس و لو بري يونيتير اللي هو ما بين لابيل 2 و لابيل 3 كاين ان بتيت اسباس دونك اش غادي نديرو غادي نجي لهاد لارونجمون 2 وغادي نعطيه اون اوتور سوا اون بورسونتاج 10% 20% غنجرب 20% دونك تقدر تكون مزيانه تقدر تكون مزيانه غنخليها دونك غادي نمشي وغادي نلعب في لي زارونجمون كل واحد بوحدو ونعطي واحد لا لارجور باش نخليه كبير على الاخرين بحال هكا هذه الطريقه الاولى ما غاديش نخدم بها هذه المره غادي نديرو طريقه اخرى سوبريمي اللي هي في الديسبوزيسيون عندي ان طابلو داكوغ غادي ندير arrangement mais cette fois en forme de tableau donc un tableau غادي خصني préciser le nombre de colonnes ou le nombre de lignes bien sûr la hauteur et la largeur donc غادي نبدا بلا largeur غنديرها remplir parent et je laisse le reste مزيان donc le premier tableau هو la première zone الفوقانيه اللي كتبان كامله encadrée en noir d'accord عندي واحد جوج ثلاثه تاع لي لين donc ثلاثه لي lignes et deux colonnes في chaque ligne كاين label وكاين zone de texte attention هنايا راه ils sont pas ما محسوبينش en égalité donc هنايا راه ما كاين والو لا دوزيام سيلول راه كاينه جوست اكوتي دونك في الاول فاش يكون خاوي دونك غنحيد هذه على برا غنسوبريمي هذه في الاول فاش الطابلو تيكون خاوي غناخد لابيل راه لي دو سيلول كاينين غير هنا واخا عطيتو لارجور نتاع تو ليكرون دونك لا بروميير سيلول هنا لا دوزيام على حساب لو نومبر دو كولون اللي عطينا دونك هنا كاينه لا بروميير سيلول دونك غناخد زون دو تكست غنحطها في لا دوزيام سيلول la même chose, label, la deuxième ligne, donc la deuxième ligne ou la troisième ligne, zone de texte, label, zone de texte. Voilà. اوكي مزيان الوغ الملاحظه هي كما قلنا هنايا هاد ليسباس هذا بغيت نكبرو غادي نجي يا لهاد طابيلو نوفيل اندكس يا لا زون وغادي ندير فيها اون اوتور تاع ان نومبر دو بيكسل ولا ان بورسونتاج دونك غنجي لهادي مثلا غندير لا اوتور اون بورسون 10% دونك هنا لي فالور خصني نجربهم ونرد لهم البال في التليفون ولا في ليميلاتور هنايا راه ماشي كوريكت ما غاديش نعطيكم واحد لا فيزيون اكزاكت دونك ما جاتكمش 10 غندير 15 دونك انا او ميم طون كونيكتي لو تيليفون دونك كنشوف لي موديفيكاسيون لايف هاد القضيه مهمه
فاش تدير كونيكت وتتكونيكتي ليميلاتور التليفون ما حد التليفون ما تفيروياش تبقى لا كونيكسيون دايزه. غالبا الا تفيرويا التليفون دونك هادو دي تيست اللي كانوا مع الوليدات الدراري في القسم الا تفيرويا التليفون تقطع لا كونيكسيون خاص تكيتي ليميلاتور من التليفون وتعاود تكونيكتي. باغ كونطخ مع التليفون ما تفيروياش لي موديفيكاسيون تيكونوا اون ديريكت. اي حاجه بدلتيها في الانترفاس او لا في لو كود اوتوماتيكمون كتابليكا على لابليكاسيون في التليفون اون ايمولاسيون دونك ديريكتومون با بيزوان انك تكيتا وتعاود. دونك فوالا ليدي هي هادي باش ندير هاد ليسباس هنايا. دونك غادي نخدم بلابيل او لا بلا زون دو تكست او لا باردون مشات لي هذيك جي غليسي دونك غناخد هادي ونرفعها فوالا. دونك غادي نلعب على لابيل او على لا زون دو تكست ونعطيها واحد لا اوتور مزيان. الوغ دابا لو كادر الثاني غادي نخدمو بلا ميم شوز ان دوزيام طابلو. دونك غناخد طابلو عاوتاني ديسبوزيسيون arrangement tableau. Bien sûr, تاهو عندي فيه 2 sur 2 utilisateur. هنا عندي que des labels. عندي اللابel الأول واللابel الثاني واللابel الثالث واللابel الرابع. Alors هاد l'arrangement même chose la largeur غادي نعطيوها remplir par an. Par contre هنا باش نكبر هذاك l'espace غادي نجي لهاد لو لابel la hauteur غادي نعطي 15% كما درت في ليكزومبل بريسيدون وغادي يبان ليا على سويت واش نقدر نزيد واش نقدر نصغر اكسيتيرا. الوغ هنا بقى ليا لو ديرنيي تا هو نديروه سو فورم دو تابلو. دونك ان تابلو ديسبوزيسيون arrangement sous forme de tableau, la largeur plutôt la largeur automatique. هنا نقدر نستعمل 1 sur 1 ou نقدر نستعمل 1 sur 2. Alors, n'est pas un entier légal. Ah, ok, alors les lignes obligées يكونوا جوج. واخا ولا درت هنايا جوج واش ممكن ندير une seule ligne. فوالا دونك ميمكنش يكون واحد خص وحده تكون 1 وحده تكون 2 الا فهمت. نو صا اكسبتها بوتيت كو كتبت شي حاجه اخرى. دونك غندير البوطون الاول وقدامو ندير البوطون الثاني. نورمالمون ما اكسبتهاش ولا ما حطيتوش سي با نشوف. فوالا الوغ كاين واحد ولكن الاخر اكرازاه remplir par la largeur pardon vas-y remplir par la hauteur. J'essaie de voir ce qui se passe avec le deuxième bouton فين مشى. هو راه كاين ها هو كاين هنايا ولكن فين مشى علاش ما باينش. remplir par an et remplir par an bon ما بانش. الوغ اللي غادي ندير هو غندير جوج لي كولوم ندير جوج لي كولوم وواحد البوطون غندوزو لا دوزيام كولوم. فوالا بقى واحد جو سي با غادي نخدمو هكا مزيان. دابا غادي نجي نبدا نكتب لو تكست ونغونومي لي زون. دونك هنايا غادي نعاود نقسم كيما درت ماشي ندير جوج. فوالا الوغ هاد لابيل هذا لا بروبريتي تكست غادي ندير طابي. الوغ غادي نقطع لونجيسترومون باش ما يجيش طويل. الوقيته اللي غادي نكتب هادشي هذا يسميات ملي غادي نبدا في لي نون تاع هاد لي زون غادي نعاود. اوكي السلام عليكم مرة اخرى. الوغ هنا بالنسبه للانترفاس حاولت نقاد شويه داكشي اللي بغيت تقاد. الوغ انا كتبت طابي لونسيان اندكس طابي نوفيل اندكس اكسيتيرا. هنايا كما شرحت لك ديك المره تبقى لنا هاد لو تكست تيبان في لابليكاسيون في لا زون دو تكست. الوغ سوا نكتب ان ميساج ancien index par exemple. Alors on a un ancien index. هنايا ندير nouvelle index. دونك هاد لا زون خصني سوا نكتب فيها شي حاجه سوا نمحيها باش ما يبانش ليا هاد لو ميساج هذا هاد لو تكست نيونس بور زون اكسيتيرا ما يبانش ليا في لا سيمولاسيون ديالي ولا في لابليكاسيون ديالي. الوغ هنايا نكتب باغ اكزومبل مزيان. الوغ هاد لي 3 زون غادي نحتاجهم في لو كود. الوغ هاد لي 3 زون غنحتاجهم في لو كود خصني نعطيهم دي نون باش نروبيريهم في لي كود. الوغ غونومي هادي زون دو تكست غنسميها زون اش ancien. Donc
باش ما تكونش طويله نقدر ندير ابريفياسيون ولا نكتب اونسيان كاملها اندكس. اندكس ندير حتى هي اي ان تي اكس ولا اي ان تي اكس. فوالا اندكس هذه الاولى. الثانيه سي لو نوفيل اندكس. الوغ رونومي زون نوفيل NV index. هنايا سي لو بري unitaire. الوغ رونومي زون بري. بما انه عندي بري واحد نقدر نسميها بري، ما غاديش تخلط ليا مع شي حاجه اخرى. زون بري. مزيان. هذا سي ان ميساج. باغ كونطخ هادي خصني نروبيريها حيت هي فين غادي يبان ليا لو ريزولتا نتاع لا ديفيرونس. لو نوفيل موان لونسيان غادي يبان هنايا. الوغ هادي خصني نروبيريها. رونومي سي لو لابيل ديفيرونس ديف. هنايا نفس الحاجه. هاد اللابيل ما مهمش حيت سي ان ميساج غيبان فيه لو توتال ابيي. باغ كونطخ هذا غادي نستعملو في لو كود. الوغ خصني نعطيه واحد لو نون باش نروبيريه. الوغ هنايا لابيل توتال. اوكي مزيان. الوغ هنا بقات عمليه وحده، هو انه هاد لي زون غنعطيهم في لا لارجور 50% 50% 50% 50% باش يبانو بحال في لابليكاسيون. الوغ لارجور 50%. هنايا حتى هي لارجور 50%. هادي لارجور 50%. وهنا لارجور 50%. لارجور 50%. Différence à payer. Alors, payer تقريبا 50 50. نقولها 50. وهادي 50. اوكي. وهنايا نفس العملية لارجور 50%. وهنايا 50%. الوغ هاد لي مونطون ولا هاد لي فالور تيبانو سونطري. دونك غنشد هاد لا زون دو تكست alignement سونطري باش لو تكست لي فيهم يبان او سونطر. مزيان. هاد لابيل وهاد لابيل ما خصهمش يبقاو هكا. الوغ غادي نمسحهم. لو تكست ديالهم غادي نمسحو. بيان سور غادي تغبر، ما غاديش تبقى تبان ليا حيت صغار. غادي نعطيها واحد لا هوتور اون بيكسل 20 بيكسل جو بونس صغيره. نعطيها 30. ابخي نبدل ليها الا كانت كثيره 30. ولا كولور دو فون اورانج. ندوز للثانيه حتى هي ميم شوز. غنمسح لا لارجور نعطيها 30 بيكسل. اي لا كولور دو فون. دونك الميساج اللي رضيتو معاه البال حيت التليفون كان مكونيكتي مع لابليكاسيون كانت سيمولاسيون. هنايا التليفون تفيرويا صافي كيلكو انستون مشات لا كونيكسيون بوحدها. دونك غادي خصني نعاود نكونيكتي ابخي. الوغ اورانج اي باردون ماشي لا لارجور سي لا هوتور. دونك هنايا غنخليها اوتوماتيك ولا بلوتو لا لارجور درنا فيها 50%. فوالا 50%. اي لا هوتور ديالي عطيناها 30 بيكسل. فوالا. الوغ دابا الانترفاس سالات غادي ندوزو لو كود. مزيان. لو كود اش لي فيه؟ ليوتيليزاتور غيكتب واحد لا فالور هنا. دونك غادي خصني نريكوبيري هاد لونسيان اندكس بوان تكست لا بروبريتي تكست ديالو. غيكتب واحد لا فالور هنا. دونك ميم شوز غادي خصني نريكوبيري لا زون دو تكست نوفيل اندكس بوان لا بروبريتي تكست. غيكتب واحد لا زون هنا واحد لا فالور هنا. دونك خصني نريكوبيري لا زون بري بوان لا بروبريتي تكست. ملي غادي يدير كالكولي l'application غتحسب la différence. Donc la différence اشنا هي la zone nouvelle index point texte la valeur اللي تكتبت فيها moins la zone ancien index point texte. Le résultat تاع la soustraction غادي نديروه في le label différence point texte la propriété texte ديالها. Alors bloc quand le bouton calculer les boutons ما سميتهمش ما عرفتش فين هو calculer ما عرفتش فين هو quitter. دونك هادشي علاش خصنا نسميو لي كومبوزون. دونك غنرجع لهنايا رونومي. هذا سي لو بوتون. دونك بوتون calculer وهذا لو بوتون quitter. دونك لي نون ماشي اوبليجي نديرهم طوال ولا هذا. دونك الحاجه اللي نقدر نعرفها ونروبيريها في لو كود ونعرف اش من كومبوزون. Voilà, là c'est plus clair. Place bouton 1, bouton 2, on dit le bouton calculer ou le bouton quitter. Alors quand le bouton calculer est cliqué, donc je l'ai dit, غادي نمشي
le nouvel index, je vais récupérer, donc je récupère la valeur nouvel index.text. وغادي نمشي récupérer la valeur نتاع zone donc nouvel index et ancien index.text. Donc غندير le nouvel index moins l'ancien index. Donc هنايا غادي خصني نمشي للمات وغادي ندير هاد l'opération. Donc le nouvel index moins l'ancien index. هاد le résultat غادي نديروه فين في le label H. Oui, le label différence. Donc le label différence, mettre le label différence, la propriété texte, add le résultat. Voilà. En même temps, les غادي نحسب la différence, خصني نحسب le total à payer. Le total à payer شنو هو؟ هادشي اللي حسبت هنا. Donc هاد le calcul. ولكن ما غنعاودش انا هاد le calcul. هاد le calcul راه قلت ليه سير تخبى ولا سير تافيشا في لو لابيل ديفيرونس. دونك نقدر نستعمل هاد لو كالكول تاني وندير اون مولتيبليكاسيون باردون مات وندير اون مولتيبليكاسيون بار اش بار لو بري اولا بويسكو هاد لو كالكول راه درتو في لو لابيل ديفيرونس je peux récupérer le contenu اللي درت في لو لابيل ديفيرونس. دونك غنحيد هادي غنمشي لو لابيل ديفيرونس و je récupère منو la propriété texte هي اللي غادي نضرب في لو بري. دونك وهذا غادي نقول ليه تافيشا في لو لابيل توتال بوان تكست. دونك وغنديرو على سويت ما نقلبهمش سينو لو لابيل ديفيرونس باقي ما حسبتوش. الا قلبتهم هكا غادي يمشي يقلب اللابيل ديفيرونس ما غيلقى فيه والو هو بحال فيه زيرو غادي يضرب زيرو في لو ريزولتا اللي درنا نتاع لو بري. دونك غادي يكون زيرو ما نقلبهمش. جو كالكول بعدا لا ديفيرونس عاد غنستعملها في لو كالكول سويفون. Alors voilà, donc غادي نمشي نكونيكتي التليفون ونتلاقاو. الوغ بالنسبه للابليكاسيون ها هي كنعاود نشير لكم بالنسبه لي زون دو تكست. خصنا نبدلو هذاك لو تكست نيونس اولا نمحيوه باش ما يبانليش هذاك لو ميساج نيونس بور زون دو تكست 1 نيونس بور زون دو تكست 2 اكسيتيرا. دابا غادي نجربو لي كالكول. الوغ 2536 3220 و 0,99 دونك هادو لي فالور اللي كاينين في لو مانيوال. كالكولي voilà, تعطي les calculs, le résultat affiché. La remarque اللي كاينه هي ان لو بوطون كيتي هادي تعطينا واحد الميساج بلا هاد لا فونكسيوناليتي اي اون كور دو ديفلوبمون ما خداماش. لو كود ديالها اي لي سامبل. غادي ناخد لا بريك نتاع كون لو بوطون كيتي كليكي من وراها غادي نطلع للفوق الكونترول غادي نلقى فيرمي لابليكاسيون. ولكن كما لاحظتوا ملي كنستعملها تعطينا ميساج كوم كوا لا فونكسيوناليتي اون كور دو ديفلوبمون. بالنسبه ليا كنفضل نبدل هاد كيتي بافاسي. دونك هاد لي زون كاملهم ندير افاسي. الوغ غادي نخلي لو بوطون كيتي افاسي. شفنا هذيك المره. الوغ غادي نذكر كومون غير كيفاش غادي ندير ليها وغنخليكم تقادوها. دونك غناخذ ديجا هاد لا زون الاولى اللي هي سميناها لا زون نوفيل اندكس بوين لا بروبريتي تكست ديالها وغادي نمشي ندير فيها ان تكست كي فيد. دونك هاني جو في او ميم طون. دونك ملي غادي ندير كيتي نمسح هذيك لا زون دو تكست. دونك نفس الحاجه غادي ندير لا زون دو تكست اللي سميناها نوفيل اندكس لا بروبريتي تكست ديالها reçoit un texte vide. alors ملي غنكليكي لا ايفاسي الا كانت شي حاجه هنا وكانت شي حاجه هنا. alors pour moi le bouton effacer هو كيتي خصني نبدل ليه السميه. alors ملي غندير كيتي دونك هادوك جوج ils ont été remplacés par un texte vide. نفس العمليه غندير لا زون دو تكست بري حتى هي غادي ندير ملي تكليك هاد لا زون دو تكست que ça soit remplacé par un texte vide ou les deux labels اللي عندي le label affiché. Alors voilà, هذا ما كان الاخوان. غادي نخلي هاد ليكرون كوم ديرني اكرون اللي بغى يدير لها اون كابتور ولا اللي بغى يعاود يخدمو. دونك هنايا لو بوطون افاسي راه بلوتو لو بوطون كيتي بدلت ليه السميه. دونك
هنايا في لو تكست ديالو سميتو effacé. Je l'ai renommé ما بقيتش نسميه كيتي سميتو effacé. وفي la partie code, donc voilà ها هما le code. Donc عندي la zone index, la propriété texte عندي فيها texte vide. La zone nouvelle index, même chose, point texte. La zone prix, point texte. Le label différence ou la label machine différence, le label total. Donc les zones les SML, soit pour récupérer les données de l'utilisateur, soit pour afficher un message, un résultat de l'utilisateur. Les règles qu'elle a effacées, كلهم ils vont être remplacés par un texte vide. تبارك الله عليكم والسلام عليكم.